بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفتنا اليوم برياني دجاج أفغاني، برياني دجاج. تعال نشوف خطوات العمل. في البداية نجهز التتبيلة. للتتبيلة عندي في البلندر أحط بصلة واحدة كبيرة الحجم قطعتها على شكل عشوائي، وتقريبا قطعتين لثلاث قطع صغيرة من زنجبيل، 7 إلى 8 فصوص من الثوم، فلفل أخضر تقريبا 3 إلى 4 حبات، هذا حسب الرغبة. إذا كان فلفل عندكم حار انتبهوا إذا ما تحبون نوع الحار. أنا عندي الفلفل مش حار كثير. وحفنة كبيرة من القلقلان وكزبرة فريش. أنا استخدمت حتى عود الكزبرة أيضا استخدمته لأنه بتعطي نكهة جدا جميلة. وكوب من روب زبادي، أحط أول شي نص وبعدين أضيف الباقي. وفي الخلاطة هاند بلندر أي شي نطحن أو كلنا نخفقهم كذا بهالشكل حتى يصير عندنا على شكل معجون. أضيف باقي الروب مع الماي مالها وأضربهم مرة ثانية مع إضافة شوية من الماء لتخفيف القوام. وهذه تتبيلتنا جاهزة. نجي للخطوة الثانية. عندي هنا الدجاج، أنا أخذت كيلو من دجاج وعملت خطوط الشقوق بهذا الشكل. كامل التتبيلة بنزلهم فوق الدجاج وتبل الدجاج بشكل جيد. بعدين ننزل البهارات. البزار اللي أنا استخدمتهم جدا بسيط، ما نكثر من البزار. عندي هنا عصير ليمون، تقريبا ليمونة واحدة كبيرة. وعندي هنا ملعقة صغيرة من كمون، وملعقة صغيرة من فلفل أسود، وملعقة صغيرة من فلفل أبيض المطحون، وملعقة كبيرة من الملح، والملح حسب الرغبة. كلهم أحطهم مع بعض، أغطي الدجاج وأتركهم تقريبا 15 إلى نص ساعة. عندي هنا شوية لوز حطيتهم في ماي مغلي 5 دقائق وأشيل القشرة. المفروض أنا أستخدم كاجو، لكن اليوم أنا ما متوفر عندي كاجو هنا، فاستخدمت لوز بدلا من كاجو. بعدين اللوز هاي أحطهم في البلندر أو في خلاطة ومع إضافة شوية ماي وأعمل بيست معجون. خلاص الدجاج بعد نص ساعة أطلع قطع الدجاج من التتبيلة داخل الصحن. والتتبيلة طبعا ما نرميهم، بنستخدمهم. التتبيلة هي الأساس في هذه الوصفة. نحط قدر على النار وننزل شوية زيت، وأحط شوية من اللوز أو كاجو، أحمصهم شوية مع إضافة شوية من الزبيب. طبعا أول ما يتحمر شوية فقط أطلعهم بسرعة لأن الزبيب يحترق بسرعة. وفي نفس الزيت نقلي الدجاج. أنزل قطع الدجاج وأقليهم حتى نص استواء، لكن لازم الدجاج يتحمر من كل الجهات. لكن الاستواء بيكون النص لأن الدجاج بيستوي في المرحلة القادمة. أفغاني دجاج، أفغاني برياني دجاج جدا جدا لذيذ، لازم تجربونه. نطلع الدجاج ونصفي هذا الزيت ونستخدم بعدين نظفت القدر وصفيت الزيت وصفيته مرة ثانية مع إضافة شوية زيت. وبنزل الحين بصلة واحدة قطعتهم إلى الشرائح. طبعا أنا ما أحمر البصل، فقط يذبل، وأنزل البهارات الصحيحة. أول ما يذبل البصل أنزل التتبيلة، كامل التتبيلة، تتبيلة الدجاج اللي نفس التتبيلة اللي تبلنا الدجاج. أنزلهم فوق البصل وأطبخهم. أغطي القدر حتى يرتفع الزيت على السطح بهذا الشكل. مثل ما تلاحظون الزيت طلع على السطح.
وبعدين ننزل الدجاج. أقلب الدجاج داخل التتبيلة تقريبا من 4 إلى 5 دقائق. وبعدين بنزل كوب من كريمة مع اللوز اللي كذا اللي عملنا معجون لوز، هذا نفس الشيء لوز أو كاجو، ممكن طبعا كاجو، لكن كان ما عندي كاجو فاستخدمت لوز بدلا من كاجو. أقلبهم كلها مع بعض وبعدين أغطي القدر وأطبخ تقريبا نفس الشيء نفس الوقت 5 إلى 6-7 دقائق. وننزل ملعقة صغيرة من قرم مسالة وملعقة صغيرة من حلبة جافة. أراويكم شكل الحلبة اللي أنا أستخدمها دايما، وشوية من كزبرة خضراء، وغطي القدر مرة ثانية حتى يرتفع الزيت أو ينفصل الزيت ويجي لي السطح. هذه الحلبة اللي أنا أستخدمها، أوراق الحلبة الجافة متوفرة في المحلات. وكذا صار عندي الدجاج جاهز، طبعا استوى الدجاج بشكل كلي. الحين بين فترة وفترة كنت أنا أفتح القدر وأحرك عشان ما يلتصق في قاع القدر. كذا خلصنا. الحين نجي للعيش. عندي ماي وملح، حطيت بهارات صحيحة. يغلي الماي طبعا أضيف العيش، والزيت الزائد هنا أطلعهم عشان أستخدمهم بعدين. مثل ما تشوفون في زيت على السطح، أشيلهم وبستخدمهم أنا بعدين. العيش نطبخه تقريبا 90%. كذا صار عندي العيش جاهز. وفي نفس القدر اللي سلقت العيش ننزل الزيت اللي شليتهم من الدجاج، شوية زيت بنزل عشان بس ما يلتصق، وأنزل طبقة من العيش أو الرز، وبعدين بحط طبقة الدجاج، ونعمل طبقات أو على حسب الرغبة، ممكن طبقتين ممكن 3 اللي يعني حتى يخلص الكمية. وأضيف شوية من الكزبرة خضراء فريش، وشوية من شرائح فلفل وبصل محمر، وشوية من لوز وزبيب، وننزل الطبقة الثانية من العيش. أنا عملت طبقتين، ممكن طبعا عدد طبقات ذوق شخصي. وأيضا مرة ثانية على الوجه بحط أنا شوية من قلقلان وكزبرة خضراء فريش، شوية من البصل المحمر المقرمش، وشوية من اللوز وزبيب، ونغطي القدر بفوطة وأحطه على نار هادئة جدا لمدة 10 إلى 15 دقيقة. وبعد 15 دقيقة كذا صار عندي البرياني جاهز. أفغاني دجاج برياني أو أفغاني برياني دجاج، طبعا جدا لذيذ، لازم تجربونه وتعطوني آراءكم في الكومنتات. والتقديم ذوق شخصي. أنا حطيت شوية من المكسرات واللوز والزبيب، وشوية من أوراق الكزبرة أو القلقلان الفريش، ونكون خلصنا. أتمنى أنكم حبيتوا الوصفة، وبالعافية علينا وعليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.